مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اسعد الله اوقاتكم. اليوم حنسوي كبة تمن. هاي هنا التمن حضرته، سلقت التمن. التمن هذا يسموه مال حصة او هذا المدعبل، مو بسمتي، واللي ما عنده يستخدم بسمتي، مو مشكلة. وخليت بوتيته وياه. راح اخلي معلقة ملح صغيرة لأنه مو هواي تمن، حسوي نسبة قليلة. وهنا عندنا شوي صبغة صفرة لون أصفر. هنا ثرمت البصل يكون ناعم، وهاي حباته يكون ناعمة مو خشنة، حضرته. واللحم عندي جامد بعده ما مايع. يا جماعة، عندي هذا البقسم لأن ما عندي برغل، عندي برغل أبو الشعرية فما يصير، فعندي هذا البقسم حضيفه للتمن من يستوي، يعني مال الكبة، حتى يكون مقرمش من واحد يقليها تطلع حيل طيبة. وهاي خلصنا الكبة، هاي قرمشة. طيبة. حبايبنا لا تنسون ال like، ما حد ينطي like، بس تدوسون على القلب وخلاص. قلب اكو احمر بس تدوسون عليه، ما يكلف شي. وشكرا جزيلا لكم.